والله شنو نقول لك؟ والله ما غتقولها لي. واش دابا نقول لك؟ اه يا اش كدير؟ ضرب لي مرتي. والله شنو الوالد؟ شوف سقيتي برا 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 برا. وانت باش عارفه راسك عزيزه، انت طلبت لك عصير وفاك كاس قد قد الغره، انا ما تشربي شربي وعومي. I'm sorry mama I troubled you and I am him. السلام عليكم. سلام. عرفت تنسول على مول المحل عم هاجي. سير اخويا سير سير يلا تيري تقتل العدو تسير دير تلج دير تلج دابا دير تلج دابا. بخير امور فين خبرتي؟ وحنا اش اخبار بنتي؟ الحمد لله بخير. اش كتعاودي؟ الحمد لله. ايوا امي ما قولي لي برزتينا صاحبتي بالتعيات اشنو كاين؟ اش غنقول لك؟ عندي لك واحد الخبر واحد الخبر غتشكريني عليه من بعد. يا سلام. يلا قولي اتيني اتيني يلا يلا بالزربه شو وقتي ضرك راسك نتي ضرك راسك عارفاني يا اختي. ايوا سمعي اش غنقول لك؟ عندي لك واحد الهوته واحد الهميزه تبقى تشكريني فيها حياتك كامله تتموتي. يلا تلقيني. واحد الفيكتيم ماتت ليا مرتو واش بعان العاقه عنده ولدو واش مسطي واش مفرواح. مهم احنا ماشي موضوعنا، الموضوع هو انك غتزوجي بيه ولكن بشرط انه غتكون باي ديالي تما. لا واش شي هاوته نيت؟ لا لا مول فين نجيب لك الهوته الخاوين كندوي معاك صاحبتي. هذا هاوته واش من هاوته حيت كنقول لك يلاه ماتت لي مرتو وسربي خلاص من ما طير بيه شي واحد اخر. تخافي شكوني هانيه با ديالك كاين عورهني وكون رجع للدار عارفه علاش عارفه عليا صاحبتي اللي عارفك من داش تهاميش درت ليه. ايوا شنو نقول لك اميمه دابا كيفاش غندير باش نتلاقى معاه؟ كيفاش غندير ليه باش غنوصل ليه هذا السيد؟ تحمستي على عفريته. ايوا سمعيني انا غنقول لك كيفاش. فين انت تعرف هادشي ديال صاحبي؟ اش كتعرف؟ لاحظت دور دور طلع فين غادي نمي؟ وتا نايضه اليوم دور طلع صح. شوف البالا موجوده. شوف عيط لفيفي وسناء وعبير ومجد وريهان. نسيتي حميد؟ لا اش يدير معانا صاحبي؟ الا زيد نديرو حميد خصنا نزيدو سناء ومريم والاخرى ديك باش تسليمو من صاحبي. طلع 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 يلا حتى تنسى ليا حميد. نهيه الا جايه نهيه دابا خصني نعيط لها. عيط لنهيه اش نقول لك؟ وقول لها تجيب صاحبتها وهذيك الدريب. وعيط لحميد يجيب الكمانجه ويجيب لاكارت اليوم نتشدوا. فكرتي غنعيطوا لديك الشيخ اليوم نتشدوا الشيء اليوم اليوم نباتوا في الجيو. صافي حيد بالا موجوده ما تخافش بالا موجوده كلشي موجود. شفتي سمينا عاد مريم؟ يا بونجور. وي مرحبا لاله. مرحبا مرحبا بك. كل شيء تلقاو موجود ان شاء الله. حنا في انتظاركم. سلامه.
السلام عليكم. سلام. عرفت تنزول على مول المحل عم هادي؟ مرحبا، هذا هو انا. اهلا اهلا، كيداير لاباس عليك؟ اهلا وسهلا، مرحبا مرحبا. ربي يخليك. كاين شي من قريب؟ وا صراحة يعني جاية من بعيد على قبل على السمعة ديالكم. الله يهوي. علاش جاية من بعيد حتى لهنا؟ مرحبا، لا لا كون علمتينا. ربي يخليك. وكون علمتينا نبقيو لك الحليب والتمر والورد. الله يخليك. ايوا علاش خصك تحب الخاطر؟ تبارك الله، هادشي بعد غزال. الله يجيبو ناس كيلو غزالين. ربي يخليك. نساوي ايديا وشعري. الله ودي. انتي مصورنا، انتي مصورنا، نشوف هذوك اللي ديات وتبارك الله. راه تقولي غير بغيتي دير خير تحسينات. ربي يخليك. شوفي غنصوبوهم ونقادوهم وغنديروهم الا سمحتي لينا، غنديرو التصايرات ديالهم هنا، لان هاد الوديات فين غادي نلقاو بحالهم. طيب. ايوا والله الا قالوا لي عليك تبارك الله، يعني ظريف وكيتعامل مزيان صراحه. واه، واللي شاف هاد الجمال وهاد الزين ما يتعاملش، الا ما تعاملش مع هاد الزين بالظرف راه خاصه باب على صاحب. حشمتيني. الله. يلا نبداو. ما كيسربان غنقيد على النمره ديالك، وفما تكون عندنا شي بروموسيون ولا عندنا شي حاجه جديده ولا شي مكياج جديد نتصل بك ونعيطك تجي انت الولد تاخذي ان شاء الله. ايوا صافي، خلي تنخرج ونعطيك النمره. اوكي. لا لا لا، خير بالري عاجلوه، راني سربان غنمشي لواحد القهوه ديال الهيئه هنايا. عندي واحد القهوه هي مرحبا بك فيها، هنا مرحبا بك هنايا ومرحبا بك في القهوه. شوفي جي شربي العصير، شربي القهوه، شربي نتانا. واخا شوفي، لا لا شوف، راه ما عنديش حق ندير لك بحالكم. واش بعدا مزوجه ولا باقا براسك؟ لا لا باقا. ايوا ريك لي دعوا نضربوا تاع الصباح. ايوا صافي، لقيت النمره ديالي. هي لالا قولي لها زيرو شحال؟ 06 06 38 38. ايوا حبيبه ديالي، هاني كلشي بخير؟ الله يحفظك. ايوا بغيت ندوي معاك حبيبه ديالي. ودابا اسمع، انا ما صراحه ما عنديش مع خيطي بيطي ومشي القهاوي، وانا يعني امنيتي يجي شي ولد الناس يجي عندي للدار. وراه هذا الكلام اللي كتقولي هو اللي انا جاي باغي نقول لك. انا راه ما كاين ما دار ليا من البروك ديال القهوه. واش تي دابا حنا باقيين دراري صغار نبركوا في قهوه؟ انا لا لا جمعي وريقاتك ما نغدى. ياك ما نغدى، انا جاي لداركم ونتوكلوا على الله. تا انا كون هاني ما غادي خصك معايا حتى شي خير، ولا ما زادتك هاد العين تزك العين الاخرى. لا لا شوف، انا انت اللي كتهزني في عينيك، انا نديرك هنا فوق راسي. ربي يخليك. وغتعيشي منك شرفه. انا من النهار الاول القهوه اللي عندي غنكتب لك بسميتك. ايوا لا لا، خطك عليا هذا هو المضمون فيك حبيبه ديالي. عجبك التليفون؟ ايفون هذا. والله الا خوديه. لا لا، خطك عليا. هاتي فورماطيه وكلشي ديالك. لا لا، خطك عليا. وطلب لناش حاجه نشربوها. انا فينا واحد العصير يكون معصور من الدرجه الاولى. او الصلاه ديال البارحه صاحبي واقي ضرني راسي. المهم جبتي معاك الباليزات ديالك؟ ترى الوالد ما عطانيش باش نمشي. كيفاش الوالد ما عطانيش؟ حتى الوالد لاباس عليهم كيلعبوا في الاول. عطانيش الشات قديمه معول علينا حنا مصور. وراه ما بغاش اخويا، اش غندير؟ اش غندير؟ عطى الدور انا، انا الوالد ما تنشوفوش. وحنا مالنا حنا؟ خذ كارت كيشي سير بيدك اصاحبي، رباك هذاك راه فلوسه وما فلوسك. كارت كيشي؟ تا شتا الواليد باقا نشوفها كارت كيشي. ودابا شناهو دابا؟ ما فهمتش، حنا غاديين وهذا اللي لاباس عليه مريحنا كبا ما عطانيش فلوس، اش غدير معاه دابا؟ واخويا انا بعدا كاين ما غير شوف انا ما غنخلص عليه. شوف نقول لكم واحد الحاجة، بغيتو ديوني معاكم، ايه ما بغيتوش نبرك في الدار، شي اللي كاين. السلام عليكم. السلام، شكرا. شكرا. هاتي هنا بصح فيني كنبغيك، هاتي خذي عصير وفي هاد الكاس قدو قد الغراب، انا ما تشربي، شربي وعومي. هاتي وانا، هاتي شوفي، انا قهيوة كحلة وني، مادام تبارك معاك ونشربها كتبان لي بيضاء. لا لا، خطك عليا وبصحتك، يلاه شرب. بسم الله، زيدي ندير داك ديال هكا. هاديك هاك باين ضيا على فيني تاك. سير اخويا سير. سير يلا تيري دا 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 تقتل العدو. تا سير، دير التلج، دير التلج دابا، دير التلج دابا، وتا دير التلج عطي لبوك العذاب، دير التلج. تيري بوك طلع الخربوط بوا با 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 با. تيري تا تيري، سير من لي، سير من لي، سير فوالا. بارك الله عليك. ربي يخليك.
بلاتش بلاتش الدراري خرج خرج تا خرج تما كلشي طارزه اول مره الوالد غدير شي حاجه زوينه غتجيب خدامه تيتيزه شي ديك الكوزينه والله الا فرقت هاد المره صافي سالينا خدامه سي عبد الله اش كنسمع اش كيقول هذا شكون هو اصلا هاد خينا هذا ويلي وليتي كدير الخير في الكونسي تجيبو تجلس عندك في الدار ولا شنو ما ديش عليه هذاك راه ولدي هذاك هو النويره ديال الدار غادي يعجبك ايوا انت هذه راه ماماك احترمها شنو هو واش مريض الوالد ولا تفطيتي ولا تخرجتي حتى الوالد لا حول ولا قوه شرفتي الوالد صافي شرفتي انت كيفاش شرفت ويلي على هذا ولدك هذا لا ولدي اسمعت انا راه ما شارف ما والو باقي شباب باقي ندردك على هادي وعليك حتى وعلى غيركم ابرك الارض واحترم هادي راه امك والواليد هادشي هادي وغدير لك هديالك وغدير لك رزقك وغدير لك دارك وديك الساعه انت ما باقي تدردك وجيب لينا وحده ندردكوا عليها كاملين لا لا هادشي ما عجبني الصراحه والحاج ماشي هادشي اللي كنا متفقين عليه في الاول ونقولك واحد حاجه لا لا نالي الشيطان نالي الشيطان بركي معززه مكرمه في محل بركي نفرجك فيه هذا هو ولد الملك هو ولد الملك الملك الاخر قرض الارض الوالد اخبارك يجيبوها الاولين والاخرين ماشي الاولين الاخرين ولا الثانيين ولا الرابعين هادشي اللي درتي راه ماشي في عيل ديال الرجال نوض نوض عندك بيتك نوض نوض يخ ما تشوف فيلم محمل شد بحالك نوض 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 سيدي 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 معاك لاني خطاك عليا الحاج اشوف هذاك حتروفه الا وبالله وتبرى ليا منك يا عصاتك ماكينه حنصص فيا غادي بيها غادي بيها توريها البيت نحرات الله وعليك تا وياها تا شرفتو قال لك تا دار حجاب هذا تاب ولا لا حاجه واش كاين شي فطور حاجه تحج عليك البعور ان شاء الله صبحنا على الله كي لا فطور لا والو علاش جابك الوالد علاش جابك اش بركي مني جابني باك خدامه كون ما حشيتك ما تشتفت عليك كثير عليا ورا ديري اش تصدع هذا اش تصدع هذا من برا كنسمعكم ياك ما كاين باس كاين والو الوالد والله ياك شوف لا قالوا ايوا سرحتي شويه سرح صاحبي ديالي بالعكس والله ياك ما هاد الحتروف قلل لك الحياه لا لا ما نديش عليه وين ما نديش عليه بحال خويا الصغير الله يرضي عليك لا لا خويا عليا سميت الريحه في الكوزينه كاينه شي حاجه كاين كل خير مصايبه لك واحد البايله روزه مفروقة على روزه او التقار مزيان لا شي كلاسكو ورب السيف انت عائلة راجلك فرقتيهم باقي الروز واش غتحشم ولا ما تحشمش نوض حيبو قدامي نوض قاعد الحاج الحاج خليه بين مسكين خليه يا غبرك يا حمص بينا كويدا هذا الروز نتاع انا ياكلو يلا انا نوض دابا نجيو ليك اتينا بيه وانت شوف في التلفزه وقع لك المرض شوف شوفك عماد تويا ان شاء الله يخ بشار كيدير شكون اهلا اهلا صحيبتي ام الماء صحيبتي مين كختي مخنزره من اللي دفنوا مبقاو داروا تخبي على حدي من باب تخبي كيس كيس صحيبتي كيس ايوا شمن دفنوا مابقاو زارو يا اختي ايوا اختي ما عليك مسطين ديال ولد راه مسطيني انا ما كنتيش لي عند ولدو وبسي فرفر الشريفه قولي لي شنو درتي معاه وما درتش معاه والو امي مباقي الله كتب لي قهيوه شنو هو ايوا قهيوه قهيوه لا ما ماتش واش عارفه اش كتقولي واش باغا شي حاجه اخرى
ايوا دابا دابا امي ما صبري شويه صبري عليا صاحبتي عاد ناخذ كلشي وديك الساعه نعطيك عينك دابا هاد القهيوه سمحي لي حنا ما اتفقناش على هادشي كما ضقتي ذوقيني بعد شويه وتا ذوقي من بعد عاد ديك الساعه نشوف ونزيدك راني اللي جبت لك هاد الفيكتيم دلال بلا ما تخرجي معايا العيب وانت راكي عارفاني مزيان اش كنسوى اويلي امي مش خاطر تخرجي معايا العيب وما تنسيش صاحبتي رانا حارقه وجهي اويلي ونزيدك ولا عندك شي حاجه غتاخذها راه ما غاديش نضيعك اصلا هي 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 وليتي كطرطقي فيا عينيك دابا طوال لك اللسان نسيتي نهار كنتي جالسه معايا في القهوه وصافي وكوني هانيه وهادي ولكن ماشي مشكل الحساب بعدين حبيبتي ايوا كنت تشربي شي حاجه بغيتي الصحه الهلا وفرتي عليا خرج فيني ميكاع احسن الله يلا قولي تي هكا اجي شوفي انا سمعت كلشي انت باغا دير الوالد رزقه وكاتب لك قهوه وانا ولدو ما كاتب لي حتى كرسي دخل في راسك عرفتي يا صقاع شي لعب معايا انا اللعب خايب ونقول لك اجلس بعدا شي انا اللعب معايا الا لعبتي معايا الصقاع راه ما غاديش يبقاو يلقاوك عرفتيها وغنزيد واحد حاجه اخرى شباك كلمه مني جري عليك من الدار شي شتي والله حتى غنقول للوالد والله باغا دير لي فلوس وباغا دير لي رزقه وقهوه او قهوه كامله ديتيها والله تنقولها لك والله ما غتقولها لي والله حتى غنقولها لك شتصبر عاد جيت لي والله ما غتقولها لي والله اجي دابا نقولها لك اه يا يا اش كدير اش كدير ضرب لي مرتي والله يا الوالد شو سقيتي انت والله يديك الله يديك ما صحي ما صحي يلا عمرني نشوفك هنا يلا حيد والديك شوف معك برحل يلا برحل عمرني نشوفك هنا خبر غبر وجهك يلا ما نبغى انت ولدي صافي الله يهديك صافي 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 شي باش ما كاين لا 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 سي الحاجه شي ما بقاش عاجبني اخويا طلقني احنا غنوصلوا لا ولا ولا بغيت تكرفس عليا لا لا راه صافي حيدته دزيت عليه عمره ما بقى يدور ايوا سي الحاجه بغيتي نبقى عندي ليك شرط وانا لا شرطي مالك الناس حشمان عقولي لي انا معاك ايوا بغيتني نشرب ايوا كتب لي داك الشيء اللي باقي ايوا خويا غدا ولا بعد غدا يجي خوك ولا يجي ولدك يولي واخا يدير لي نفس الحاله شوفي غدا ان شاء الله ابو نور عارف خوك ابو نور النوطي ديال القناه حنا الاولين باكين عندو في البيرو ها واش تعرف لك اه غدا هو صباح الحلوه ديالي وما خديتش ليا ما نقول صراحه اللي خطك عليا هو من خرج تعشى برا اش بان ليك تعشى برا كاع طيب عشان نديو معنا لا لا خرج خا نبدل الجو شويه نساو المشاكل يلا نوض الحاج نوض هاد تعشى في واحد القهوه النمير واحد لا لا خدي هادي لبسي لبسي وتبعيني لبسي وتبعيني Sorry, Mama, I troubled you and I am hemmy. I'm not a zahri when it's dayne. A little and this is demon of me. I'm sorry, Mama, I troubled you and I am hemmy. I'm not a zahri when it's dayne. عمي حافظ ما كاين ما نخبيه لك الوالد راه زرع عليا وجيت عندك باش تبر ليا فشي خدمه الا الله يجازيك بخير شنو نقول لك اولدي راه اتصل بيا الاب ديالك
وقال لي على داك المشكل اللي درتي كبير. والله عمي حافظ حتى بغات تجري عليا بالله، بغات تلقى السبب باش تجري عليا، والله ما درت لها شي حاجه، راه ظلماتنا عمي حافظ. شنو نقول لك اولدي؟ راه وصاني الاب ديالك قال لي الا جا عندك ما توقف معاه حتى شي حاجه. حيت الاب ديالك جمعتني بيه العلاقه والخدمه والاخوه، غير هو وصاني قال لي عافاك ما توقفش معاه، ولا وقفتي معاه العلاقه غتحبس انا. شنو نقول لك عمي حافظ؟ حسبي الله ونعم الوكيل. وانا عمي حافظ والله تنظلم بالله، والله تنظلم عمي حافظ. مية دريال ولا جب أول مرة دعنا لك في الكوزينة وخلي تليفون ميساج الله سيسان قناة شوية ميساج كل مساعدة طولها أعطوني كان شوف ميساج غد جيفش كهاء شو يا دلال أنا صبرت تقاعدة أنا وريتك الفيكسي من الأول ياك بس بروفيتي فيك تعطيني حقي ماشي السيد كتب لك قهوة بغت تطيري لي نوضونوض أنا دابا نقول لك جوج كلمات هي غتعطيني الباي ديالي هي غنمشي نقول لك كل شيء دلال دلال يا ويلي ماك تصبيتي بكلا اسمعيني مزيان شنو هاد الشيء هذا سمعي شوفي يا دلال انا صبريت تقاعده انا وريتك الفيكتيم من الاول ياك بس بروفيسي شوفي فيا هنا عطيني حقي ماشي السيد كتب لك اش عندك ما تسمع كيفاش اصلا علاش نتزوج بك وانت كدبه كيفاش دبه ما حشمتيش هادي انت خالي درفك ياك جيت على ولدي كبتي جريت عليه الزنقه وكتبت لك اما كثيري كلها كتبتها لك باش في الاخر تضحكي عليا انا فيكتيم انا وليت خيامتي فيكتيم ايوا اسمع نقول لك السي حاج ايه ضحكت عليك وديت لك فلوسك كاملين بيني وبينك علاش غنشوفك اصلا ونقول لك واحد جوج كلمات يلا تبع لي ولدك لبرا يلا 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 تبع ولدك لبرا موت انا جاي معاك دقيقه دو معايا فين غبلتي يا صاحبي وانت صاحبي اش غندير انا راه جرى عليا الوالد ودرت نفسي انا بديت تنخرج تندبر على راسي انا بغيتينيش ندير نموت بالجوع واش غادي نقول لك اخويا مخيط تدوى صاحبي الزربه صاحبي انت شنو كاين واش غادي نقول لك اخويا مخيط بكره مات الله يرحمه مسكين ماشي كيفاش ماشي واش ديك السيده اللي كان مجوج بها باك خلاته على الدص تمسكي جات وسكت قلبيه قلت علي والوالدة وصات وبقات توصي فيه قبل ما تموت مسكينة والله يسمح لنا من الوالدين اخويا مخيط خصك دابا ترجع لداركم سكير الوالدة مالك عيانة وليدي حسيت براسي عيانة وموت قريبت شنو يا وليدي قربت نموت وليدي ونوصيكم واحد الوصية الحاج والحاج تنطي نوصيك واحد الوصية أنا كنسمعك أنا مزوقة فيك وليدي والحاج سمعتيني الحاج اللي غنوصيك عليه تهلا في راسك تهلا في وليدك هذا هو اللي عدي والله ونخلي لك أمانة أمانة ونخلي عدي وتهلا فيه تهلا في راسك الحاج لا مهلا اسمعني الحاج
تهلا لينا بداك الزياق اللي كوننا انا وياك طوبو طوبو باش طلعت درت القهوة وكوننا داكشي المشروع الحمد لله تقاد المشروع كلشي وانا جيت لك على هاد الشيء راني عارفاك الحاج وخايفة عليك اللي يجيو العيلات يديو لك رزقك ويخليوك ضيع في الزنقة حتى ولدك الله هذيك الحاجة واش انا باقي نشوف غيرك انا راه انت هي اللي كاينة عاملني لا لا الله وصافي الحاج لا لا الله ما ان شاء الله غتبقاي معايا ان شاء الله وغيطول لك الله سبحانه ان شاء الله بالراحة في العمر ما تخلينيش امي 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 لا امي لا ان لله وانا اليه راجعون هذا السؤال فهم خيط انت اخويا واش فهمتي انا غادي نتعاون معاك غادي ندخلك تخدم معايا وداكشي ورجع لداركم اما ديك السيده اخويا راه سافرات خرجات على البلاد والله يعاودك اخويا والله ياخذ فالحك الله يرحم والدينا ونوض دابا يلاه معايا نوض جاب الله جيت صليت الجمعه في هذا الجامع هذا با مات وصافي صافي انا اخوك